يا سلام، ماتش هربان من nostalgie. ترى قلنا لكم ما يغركمش ماتش اللي وال rythme ديال البطوله. deuxième في ال classement في لا ليغا ورا البارسا ب 3 points، deux matchs رباح وخسارة وحده في الشامبيونز. c'est déjà pas mal مقارنة مع العروض اللي كتقدم العاصمة في بداية ال saison، وهذا الشيء في اكفس série من الناحية الفنية لمدريد من العام اللي فات. دابا بيني وبينك، تخيل هاد l'image اللي شفنا في ال feedback contre الدراري ديال الفيستفاليا سرح العام كامل، غتبقى تحس بال tension طالع حتى السطر الاخير ويطلع الدوبامين في لمح البصر. هذا سميتو ال plaisir intense بسطيكو شطيبي، ماشي ميروندينو ريبي. اي والله يدومها علينا نعمه. البارسا شاده الطريق، l'assurance ما مخلصاش، البولات محروقين، ال carte grise في سميت معيزو، الوراق وافين. اول barrage ديال ال gendarmes فيه شاف الشافات الحاج مولا والعفو.